اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. معادنا النهاردة مع حلقة للمسلسلات، واخترنا النهاردة حلقتنا للمسلسلات التركية اللي الفيديو اللي فات عمل تفاعل كبير جدا عليه، وده يبين قد ايه هي مسلسلات محبوبة جدا من المشاهد، وخصوصا المشاهد العربي اللي بيتابعها اكتر من المسلسلات بتاعتنا. واللي ما شافش الحلقة اللي فاتت كان فيها افضل 5 مسلسلات تركية تستحق المشاهدة. هسيب لكم في وصف الفيديو تحت لينك للحلقة دي. والمرة دي بقى احنا جبنا لكم افضل 5 مسلسلات تركية قصيرة او من موسم واحد، نوعنا فيهم ما بين الجديد والقديم، ونوعنا في الاختيارات كمان ما بين الدراما والرومانسي والجريمة. وكمان حابب اشكر كل الناس اللي عملت تعليقات على الحلقة اللي فاتت، اللي منها حاجات اخترناها معانا في الحلقة دي. حلقة حلوة قوي قوي، اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس اخترنا مسلسل دراما روعة من إنتاج 2021. المسلسل اللي عدد حلقاته 28 حلقة، وهي أطول عدد حلقات في مسلسلاتنا النهاردة. المسلسل بيحكي عن 3 سيدات شخصيتهم مختلفة تماما عن بعضهم، اللي بيتقاطع الطريق بتاعهم مع بعض بعد لما حدث انفجار كارثي عشان يتغير كل حاجة في حياتهم بعد الانفجار المدمر ده. وبيحكي المسلسل عن أول واحدة معانا النهاردة، وهي جيمري، ودي أم لطفلة عايشة حياة صعبة جدا مع جوزها اللي بيعتبر هو أكبر غلطة في حياتها، ونفسها ومنع عينها إنها تصلح الغلطة دي. وتاني واحدة معانا هي رؤية، البنت الغنية اللي متعرفش حاجة خالص عن مشاكل الدنيا بسبب حياة الرفاهية اللي هي عايشاها. وعندنا شيشك، البنت اللي قلبها طيب جدا، واللي دايما بتحط مصلحة الناس قبل مصلحتها، واللي حلمها إنها تكون أسرة ويبقى ليها زوج وأولاد. التلاتة دول اللي بيمثلوا اختلاف الطبقات والمشاكل. يا ترى بقى ايه اللي هيجمعهم وايه اللي هيحصل لحياة كل واحدة فيهم؟ كل ده هتعرفه في احداث المسلسل الروعة ده. Annem öldü mü baba? Ya çocuğumla beraber kaçmayı başaracağım, ya da bir gün bir yerde ölüm bulunacak. في المركز الرابع اخترنا مسلسل دراما رومانسي بس حلو جدا من انتاج 2023. المسلسل مكون من 13 حلقة. المسلسل ده بيسلط الضوء على الانتقام، وبيحكي عن جول جمال، الطفل اللي كان عايش مع امه وابوه واخته، واللي في يوم قررت امهم انها تتخلى عنهم بسبب واحد غني عشان تسيبهم لوحدهم ويشوف كسرة ابوه قدامه بسبب اللي حصل. ابوه اللي مقدرش يتحمل اللي حصل ده عشان يلاقيه ابنه بعدها منتحر في شقتهم، وفي اوضه صورة مراته اللي اتجوزت مصطفى وكمان بقت حامل منه. وده اللي خلى جول جمال يروح لأمه في البيت ويقابل الراجل ده ويضربه بالسكينة ويقتله، عشان تقول له أمه إنها بتكرهه وهتفضل طول عمرها تكرهه، عشان بعد كده يعدي 25 سنة ونشوف جول جمال بس بشكل تاني خالص، اللي راجع بقوة ونفوذ وجبروت كبيرة جدا عشان هدف واحد بس، إنه يخلص الطار القديم، عشان بعد كده يقابل ديما اللي بتغير كل أحداث حياته. يا ترى بقى إيه اللي حصل لجول جمال وإيه اللي هيحصل في علاقتهم مع بعض؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده. Sonra barışıyor mu? Henüz bilmiyorum. Bazı şeylerin telafisi olmak uzun gibi. Gidelim o zaman. İşte kapı orada. في المركز الثالث معانا مسلسل دراما بس روعة من إنتاج 2016. المسلسل ده مكون من 18 حلقة، وبيحكي المسلسل عن شاب فقد أبوه في حادثة عربية لما كان طفل صغير، عشان يتبناه راجل تاني وينسى كل حاجة حصلت في حياته. وبالرغم من الظروف الصعبة اللي مر بيها من أول لما كان طفل لحد لما كبر، إلا إنه لما كبر بقى بيشتغل محقق وباحث جنائي، وحياته كانت ماشية عادي جدا لحد ما في يوم حياته كلها بتتقلب لما بيحقق في قضية انتحار شخص، والشخص ده طلع ليه علاقة كبيرة جدا
باللي حصل له في الماضي عشان يكتشف أحداث عن حياته القديمة ويدخل بعدها في صراعات كبيرة جدا. يا ترى بقى هيكتشف إيه عن أبوه اللي مات وإيه علاقة الحادثة دي بالموضوع ده؟ كل ده وأحداث أكتر وتشويق أكتر هتلاقيه في كل حلقة من حلقات المسلسل الروعة ده اللي لو ما شفتوش صدقني لازم تشوفه ومش هتندم أبدا. Çok bekletmedim değil mi? 20 yıl kadar. Daha sen onlara ulaşamadan seni öldürürler. Ben senin yanındayken bile özlüyorum. Her şeyi mahvettin. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Yüreğimde acıyla günahlar zindanında susuyorum tek başıma. في المركز الثاني معانا مسلسل جريمة ودراما بس حلو جدا من إنتاج 2017. المسلسل ده مكون من 13 حلقة وبيحكي المسلسل عن الدكتور داغان اللي لما خلاص قرب يوصل للتخصص اللي كان بيحلم بيه وعايش طول عمره، هو ده هدفه اللي حطه قدام عينيه، بيلاقي نفسه فجأة قبل ما يوصل للتخصص ده بيلاقي نفسه في السجن بسبب جريمة ما عملهاش. الجريمة دي تخص أبو البنت اللي بيحبها واللي خلاص كانوا متفقين على الجواز عشان يتحكم عليه بالمؤبد بعد لما حد شهد ضده. عشان تمر السنين بعد كده وتظهر محامية شابة اسمها سيلفا، المحامية اللي عندها برضو قصة صعبة جدا من أول طفولتها. المحامية دي أول قضية في حياتها واكتشفت أدلة وحاجات محدش خد باله منها قبل كده في التحقيقات عشان تحاول تقنع داغان إنها تفتح القضية تاني. يا ترى بقى إيه حكاية الجريمة اللي ما عملهاش دي وإيه حكاية المحامية دي وهل هتنجح ولا لأ؟ كل ده تعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده اللي لو ما شفتوش ادخل شوفه. Yanlış yapıyorsunuz. Ben bir şey yapmadım. Yanlış yapıyorsunuz. Hiçbir şeyimiz yoktu ama masumduk. O kadar çok mu seviyorsun bu adamı? Güya dünyayı dolaşacaktık daha. في المركز الأول معانا مسلسل جريمة وغموض من إنتاج 2022. المسلسل ده مكون من 4 حلقات. المسلسل ده كان ترشيح من صديقة عندنا في القناة هنا اسمها ياسمينة، اللي لما رشحت المسلسل ده ورحت شفته قلت لازم فعلا تشوفوه. المسلسل بيحكي عن المحققة أونام المسؤولة عن وحدة جديدة وهي وحدة الجرائم والعنف ضد المرأة اللي أسستها الحكومة عشان تواجه الجرائم اللي بقت كتيرة جدا، وعشان كده عملوا الوحدة دي عشان يحاولوا يمتصوا غضب الناس. ونام اللي لما راحت تستلم مهام شغلها الجديد لقت الوحدة دي عبارة عن مكان قديم للأرشيف في البدروم بيسموه المقبرة، واللي معاها كمان فريق عمل ما بيقدرش يساعدها أبدا في مهمتها الحساسة دي. ولما راحت تشتكي لمديرها قال لها إنه عين معاها ابنه سردار عشان يتعلم منها وعشان يعرفها هو قد إيه مهتم بالوحدة دي. عشان يبقى أول القصيدة صعبة جدا لما يجيلها بلاغ ببنت محروقة جوه عربية عشان تبدأ بقى أحداث المسلسل اللي مليان جرايم عنف ضد المرأة. وقدام أونام بقى والفريق بتاعها مهمة كبيرة جدا في السيطرة وحل لغز كل الجرايم دي. يا ترى بقى أونام هتنجح في مهمتها دي ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة إنه يكون هو الأول معانا في حلقة النهاردة. Değerli seyirciler, hoş geldiniz. Metin Güreli ile Sıcak Gündem'de bu hafta yine kadına yönelik şiddeti konuşacağız. Ama öncelikle sizlere bundan sonraki programlarımızda bizimle birlikte olacak Doçent Doktor Sayın Erdal Bilgin'i takdim etmek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.